السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة كوزين ميدوشا. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير. وصفتنا اليوم هي عبارة عن تشيز كيك بدون طهي، يعني تشيز كيك سون كويسون. اذا على بركة الله نبداو التحضير والمقادير مع بعض. بالنسبة للطبقة الأولى نحتاج البسكوي، يعني دي بتي بوغ. انا راح نستعمل هنا دي بتي بوغ. عندي النوع هذا انا راح نستعمله، نتوما يعني تستعملوا واش حبيتوا. هنا راح ندير دي بتي بوغ هكذا ان باكي دمي تاع الباكي يدير 200 غرام، يعني راح نستعمل 300 غرام، يعني 300 غرام بسكوي ولا دي بتي بوغ. رايحه نرحيهم في لاشواغ. انا نحب نرحيه رقيق وانتوما يعني رحيو كما تحبوا، يعني كاينه عده طرق اللي نرحيو بها. اذا هكذا انا نرحيه رقيق، نحبو يكون رقيق هكذا. ونزيد له 100 غرام زبده ذايبه، 100 غرام دو بور فوندو. نخلطوهم مليح، يفو بيان ميلونجي لو بسكوي او بور، يعني لازم لو بور الزبده تدخل مليح في البسكوي هذا. ونجيب المول تاعي، يعني المول لازم يكون ملي يتحلو، لازم يكون نقدروا نحلوه من بعد. يفي 24 سنتيمتر دو ديامتر لو ميان، يعني قطره 24 سنتي. ودرت له هنايا البابي كويسون في الاوفون، درتو هكذا. ومن بعد نقصلو لو تور كامل بالمقص. نتوما يعني كاين عده طرق يديروا بها، يعني مش صعيب. ونزيد هنا البسكوي ونديرو نضغط مليح هكذا بكاس ولا باي حاجه، ونديرو في الثلاجه يبرد. ونبدا نحضر الطبقات الاخرين. نبدا اولا بلا جولي، يعني ندير هنا راح ندير لي فريز، عندي دي فريز سور جولي. ندير ان غران بول هكذا، ما عنديش خبر 300 غرام وقيله والله ما وزنت، مع 100 غرام سكر، يعني فراوله مجمده. ندير معاها 100 غرام سكر، 100 غرام سكر، اي 2 فيغ دمي دو هكذا. لو فيغ يدير 200 مليلتر، يعني كوبين ونص ماء. وخليهم يطيبوا على النار، يعني اون ليس كوير لي فريز سور ان فو مويان. ولا اون فا ميت لا دوزيام كوش. عندي هنا راح نستعمل كريم ليكيد، العلبه فيها 20 سنتيلتر، راح نستعمل 3 علب، 3 بريك دو كريم. شاك بريك elle fait 20 سنتيلتر. وعندي فروماج تختيني راح نستعمل 400 غرام، يعني جوب لي طاله 400 غرام. وعندي 100 غرام دو سكر اي 2 ساشي سكر فانيي. وعندي هنا لا جيلاتين نباتي، يعني جيلاتين فيجيتال اللي هو لاغاراغار. وهذا لاغاراغار هو عباره عن طحالب البحر ولا لي زالغ. نلقاوه يعني في تو لي غران سورفاس، في الغيون تاع المكونات تاع الحلويات، لي برودوي بور لي غاتو و تو. نلقاو لاغاراغار هذا. الان يعني نجيب اون كاسرول وندير فيها المكونات كامل ما عدا لا جيلاتين. جو ميلونج تو لي زانغريديون ابار لا جيلاتين. دونك لا كريم، ونزيد عليها الفرomage، يعني الكريمه السائله هذه فرغتها كامل. ونزيد عليها الجبن الطلاء، يعني الفرomage تارتيني، عندي 400 غرام كما قلت لكم، يعني 400 غرام. وسكر فانيلا وسكر عادي. ونحطوه على نار متوسطه ونحركوه حتى يذوب الجبن، يعني اون ميلونج جوسكا سكو لو فرomage يفون كومبليتمون. ونتحصلوا على خليط متجانس. نضيفوا له يعني لا جيلاتين فيجيتال ولا لاغاراغار اللي راني خلطته في الماء البارد. خلطت لي 2 ساشي، يعني ساشي هنا تاع 2 غرام لازم نديروها في نص طرا تاع سائل، يعني 2 غرام on les met dans un demi-litre de liquide. et moi j'ai 1 litre donc j'ai mis 2 sachets. نحلحلو في الماء البارد je le dilue dans l'eau froide. ونضيفو للمكونات تاعي اللي راهي سخونه. je le mélange au liquide qui chaud et نفرغو هكذا. je le verse et je rallume le feu، يعني نعاود نشعل النار ونحرك. وكي يبدا يغلي
نعد دقيقتين حتى لثلاثة ونطفي. يعني je rallume le feu, je mélange, dès qu'il commence à bouillir, je compte 2 à 3 minutes. Et tout en mélangeant, on s'arrête pas de mélanger. Et après 3 minutes, on arrête le feu et on continue à mélanger حتى يذوب هذاك jusqu'à ce que ça fond complètement l'agar-agar. والagar-agar على بالكم ما لازمش ديروه على مكونات باردة. Faut jamais mettre l'agar-agar sur un mélange froid parce que يجمد لكم و vous pouvez pas récupérer le mélange تاعكم. والآن نفرغوه على الطبقة الأولى وهو سخون، ما تخليوش حتى يجمد لكم، يجمد لكم. دونك هو سخون شويه، فرغوه وديروه في الثلاجه على الاقل 4 ساعات. on met au frigo au moins 4 heures. et là les fraises تاعنا مطابو، je récupère l'eau، يعني نجي نصفيه ونرحيه مليح هكذا. يعني je récupère bien le jus تاع لي فريز. وهنا نزيد نص كيس تاع agar-agar، يعني 1 غرام باسكو ما عنديش ليكيد بزاف. ان دومي ساشي d'agar-agar خلطته مع الماء البارد، لي ميلونج افيك لو فرواد كما درت لا بروميير فوا. ولا هنا كونت سا كومونس ا بويير جو كونت 2-3 minutes اي جاريت لو فو. يعني نشعل عليه النار كي يبدا يغلي 2 دقائق 3 دقائق ونطفي عليه، نحرك حتى يذوب هذاك l'agar-agar. وهنا التشيز كيك تاعي خرجته ابري 4 heures، يعني خرجته بعد 4 ساعات. يجمي لا جولي هكذا سخونه شويه، اي جو ريمي او فريغو حتى يجمد كومبليتمون، حتى يبرد جوسكا سكي غوفرادي كومبليتمون. اي فوالا لا جلي سورتي حتى نبرد جمد كامل وجبدته من الثلاجه. ونحي هذاك لو سيركل هذاك، ونحي السيركل اللي من تحت ثاني بالعقل دوسمون. فوالا فوالا عندنا البابي هذا قاعد يبان، يعني كي تقصوا البابي كويسون قصوه بيان اغا باسكو انا درت بالغصب حتى نقعد. والان جو لو كوب دوفون فو، يعني هكذا كما تشوفوها. لا جيلاتين فيجيتال سا دون ان بون ريزولتا، يعني راكم تشوفوه يجمد مليح. يعني هذا هو التشيز كيك تاعنا avec un جيلاتين فيجيتال، راكم تشوفوا ناجح يعني sans problème. فوالا اذا عجبتكم الوصفه ما تنسوش تضغطوا على زر لايك. et ceux et celles qui sont pas abonnés je les invite à s'abonner à ma chaîne. يعني اللي مش مشتركين ندعوهم يعني الاشتراك وان شاء الله يعني تنجحوا في الوصفه هذه. والسلام عليكم ورحمه الله.